السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سأتحدث عن الإجراء المصنف في بايثون كلاس ميثود. ما معنى بايثون كلاس ميثود؟ Class method is a method that is shared among all objects. الكلاس ميثود ده هو عبارة عن إجراء بيتم مشاركته بين جميع الكائنات. To call a class method لكي تستدعي الكلاس ميثود put the class in the first argument. ضع الكلاس كأول معلمة داخل الميثود، وهذا ما سنراه حالا من داخل محرر الأكواد بايثون تشارم إديتور. مثلا في السطر الأول أنا هكتب مصنف. مثلا أنا هعمل مصنفين، المصنف الأول fruit والمصنف الثاني vegetables. كلاس fruit بعمل هنا property name equal orange. بعمل هنا الكلاس ميثود، يجب انها تكون مسبوقة بآت، فبنكتب هنا آت كلاس ميثود. دي شرط ان احنا نستخدم الكلاس ميثود. بنكتب هنا الكلاس ميثود def print name. هو بيضع لي المعلمة الافتراضية CLS، معناها كلاس. دي تعني ان الميثود دي هتكون كلاس ميثود، وبكتب تحتها مثلا الاجراء اللي هتتخذه print the name is و cls.print name. فهو بيستدعي الكلاس هنا الرئيسي اللي هو fruit من خلال cls المعلمة، ولازم هي تكون المعلمة الأولى تشير إلى الكلاس اللي أنا هستخدمه، واكتب لي الاسم أو اطبع لي الاسم. فهنا بنستخدم print the name is cls.name. ده الكلاس ميثود بالنسبة لأول كلاس. بستخدم هنا كلاس آخر vegetables، وبدخل فيه خاصية نيم مثلا تساوي كاروت. بستدعي كلاس ميثود أيضا من داخله def print name cls، وهو أيضا بيستدعي الكلاس vegetables من خلال المعلمة cls. بتخذ هنا إجراء print اطبع the name is cls name. اطبع لي هنا الكلاس دوت نيم البروبرتي اللي هي خاصة اللي هي نيم. بعد كده أبدأ في استخدام الكلاس ميثود. بقول هنا fruit اسم الكلاس الأولاني دوت print name. اطبع الاسم print name هنا ده الخاص بالكلاس ميثود في داخل من داخل الفروت. هنا أيضا بقول له vegetables دوت print name اطبع لي الاسم. يبقى أنا هنا أبدأ في استخدام الكلاس ميثود أستدعيهم من خلال الكلاس الرئيسي اسمه fruit، والكلاس الثاني اسمه vegetables، وبستدعي الكلاس ميثود في الأول وفي الثاني. أضغط كليك ران ونشوف النتيجة. قال لي the name is orange وذا name هنا is carrot. هنا طبعا استدعى الكلاس ميثود الأولى وطبع لي النيم، نفذ الأمر ده من خلال الكلاس ميثود. هنا أيضا طبع لي كاروت لما استدعى الكلاس ميثود print name من داخل vegetables وطبع لي الاسم كاروت. طبعا هو استخدم الأمر print the name is class name. طيب هل يمكن تغيير أو نستخدم، هل يمكن أن نستخدم أكثر من object لنفس الكلاس؟ نعم. مثلا أنا هفتح هنا object مثلا flavor يساوي الكلاس الأول fruit، وأقول flavor دوت print name اطبع لي الprint name، يعني اطبع لي الكلاس ميثود الموجودة داخل fruit. ننفذ ونشوف. طبع لي كلمة orange. يبقى هنا ممكن استخدم الكلاس ميثود من خلال الكلاس نفسه او من خلال اوبجكت بيكون بديل للكلاس او بياخد نفس خصائص الكلاس. طيب ممكن اعمل كمان اوبجكت. ايوه، مثلا هقول اوبجكت شيب بيساوي فروت، وبستخدم هنا شيب دوت برنت نيم اطبع ليها الاسم. نضغط على ران ونشوف النتيجة، هيطبع لي الاسم طبعا اورنج. طيب ماذا يحدث لو انا حذفت الكلاس ميثود دي؟ حذفتها هنا، احذف الكلاس ميثود ونضغط ران، اداني هنا خطأ.
قال لي طبعا في اللاين 14 اللاين رقم 14 هنا لما حاولت ان انا استدعي البرنت نيم، الكلاس ميثود او الميثود لم يتعرف عليها، لم يجد البرنت نيم، لم تكن تابعة للكلاس فروت، ولذلك يجب ان تكون بادئة ات كلاس ميثود لكي يتبع او يتم مشاركة هذا الميثود مع الكلاس ويتم استدعائه بطريقة صحيحة. هناك ايضا طريقة بديلة لكتابة الكلاس ميثود. بنكتب مثلا اسم الكلاس هنا مثلا فروت، وبنستخدم الخاصية مثلا نيم equal oranges، وبعدها بنكتب هنا def print name CLS ترمز لكلاس، وبنكتب هنا سطر امر print the name is، ونستدعي البارامتر كلاس ال CLS دوت نيم. بعدها بنستخدم هنا الكلاس ميثود بنشير اليها، مثلا بستخدم فروت اسم الكلاس print fruit اطبع لي الفاكهة او اسم الفاكهة، وبنستخدم هنا كلمة كلاس ميثود. الريزيرفد وورد دي الكلمة المحجوزة دي او الامر بيقول حول لي الكلاس ميثود اللي داخل فروت برنت نيم، اللي داخل الكلاس فروت واسمها برنت نيم، واشرت اليها طبعا بالمعلمة CLS. CLS دي معلمة افتراضية ممكن طبعها لو وضعت هنا ات كلاس ميثود، اما انا هنا كتبتها CLS. طب لو كتبت سيلف هنا وسيلف هنا او كلمة هنا وكلمة هنا ليست هناك ادنى مشكلة، لكن يجب ان تراعي في الاعتبار ان اول معلمة يجب استخدامها هنا هي معلمة التصنيف الرئيسي. فبكتب هنا برنت فروت، وبعدها السطر اللي جاي بنكتب فروت برنت فروت اطبع لي اسم الفاكهة اللي هو طبعا انا وضعت له هنا في الكلاس ميثود، ابدا استخدامها في السطر رقم 8، يبقى لازم اشير لها باسم كلاس ميثود. ودي الطريقه البديله للطريقه الاخرى، بدل ما اكتب هنا ات كلاس ميثود لا ممكن اكتب هنا اسم الكلاس، والميثود هنا هستخدمها من خلال كلاس ميثود، واضع بين اقواس الكلاس ميثود هنا بدل ما اكتب ات كلاس ميثود هنا كما عملت في الخطوة السابقة. ننفذ ونشوف واضغط كليك، بيدي لي هنا the name is oranges. يبقى دي طريقة أخرى لكتابة الكلاس ميثود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.